سؤال، ايش ذنبهم السوريين ليترحلوا للاراضي اللبنانية؟ انت يا لبناني اللي عم تشوف في الفيديو، بحب اقول لك انه لحم كتافك من خير السوري، لان السوري قاعد بمصراته، قاعد بمصراته عندكم، عم يشغل بلدكم، عم يرفع اقتصادها. اغلب العمال اللي عم يشتغلوا بالاراضي، الاغلب العمال اللي عم يشتغلوا هني عم يشتغلوا عند السوريين. عمالكم اللبنانية عم تشتغل عنا تحت رزقنا عند السوريين، تجوا هيك تتعرضوا لهم. لذلك ما عاد نسال ايش بدكم احكوا وايش بدكم اعملوا، خالص لحم كتاف لبناني من السوري وانتهى الحكي. لان انتم ما لهم ذنب ينضربوا، يتعرضوا للتهديد، تعرضوا للتنمر ولاكل انواع التعذيب والقتل. هدول السوريين طلعوا من بلدهم بشرفهم وبكرامتهم، طلعوا ليطلعوا يتلجوا يتعرضوا للضرب، ما قبلوا بحكم الاسد ولا راح يقبلوا باحكامكم ولا بكلامكم. والله لا يسامحكم. وبرجع بقول لكم يا للمرة الثالثة، لحمك يا لبناني من السوري.